ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الطوبولوجي دو ار ان على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا واحد ديفينيسيون ضروريه في الطوبولوجي. اشنو كتقول لنا؟ سوا واحد الاسباس سيمتريك كما عندنا هنا افيك دي ايغال دي 1 او دي 2 او ايغال دي دو لانفيني. الوغ هاد دي 1 دي 2 دي هذاك هما لا ديستونس ديال دي 1 ولا ديستونس ديال دي 2 لا ديستونس ديال دي لانفيني. راه قرينا لا ديستونس ودرناها حتى في لا نورمي. الا بقيتو عاقلين في لا نورمي اشنو كنا كنقولوا ان لا نورمي كنرمزوها بحال هكا اكس لا نورمي. الا كان اكس ديال لا نورمي 1 فانه كيساوي لا سوم يعني المجموع سي بيان ديال اي ايغال ان من اي ايغال 1 حتى اي ايغال ان ديال لو فالور ابسولي ديال اكس اي لو فالور ابسولي. نديرو تذكير زين نكملو. يلا لا نورمي ديال اكس ديال 2 عاوتاني 2 شحال كيساوي؟ هو الجذر ديال لا سوم ديال اي. هادشي خاصو يكون محفوظ اكزاكتومون لان قلنا لكم حفظوه. الوغ على كل او كاري سي بيان. ولا نورمي اخر لا نورمي هو ديال لانفيني. قلنا انه انفيني كيساوي ماكس لو ماكس ديال لو فالور ابسولي ديال اكس اي. هادشي قلنا انه خاصو يكون محفوظ سي بيان. لو فالور ابسولي ديال اكس اي حيث اي محصور ما بين ان او محصور ما بين واحد، يعني واحد حتى لين هادو خاصو يكونوا محفوظين. بالنسبه لا ديستونس نفس الحاجه بالنسبه لا ديستونس. الوغ نكملوا التعريف ديالنا، نحيو هذا التذكير هذا اللي درناه دابا. الوغ الا كاش كيقول لك ديفينيسيون سوا ا ابارتونون ا ار ان. عندك واحد ا شكون هو؟ هو واحد لا سونتر ديال واحد لابول، فهمتي؟ الوغ و ار وهو واحد لو غايون ديال ديك البول ديال داك السفير. دابا نشوفوا فوقاش كيكون بول فيرمي بول اوفير، وفوقها كيكون واحد السفير السفير كيما عندنا كيكون عنده واحد السونتر كيكون عنده واحد لو غايون. اورنا نوطي باغ نوطي باغ واحد لابول لو ا اي ار كيما قلنا وهي لا سونتر او ار لو غايون. الا كانت كتساوي كتحققنا هاد لو كونديسيون هادي كنقولوا انها لابول ouvert. Alors, il y a quand x appartenant à Rn, la distance de A et x est strictement inférieure à L, à la rayon. Alors, quand tu dit la boule ouverte de la centre A et le rayon R. On dit un exemple pour la norme. Alors, on dit un exemple, باش تفهموا مزيان. pour نكتبوا لنا dans la normée, dans la normée R يعني انه R وعنده هنايا واحد لا نورمي كيما كنديرو قلنا لا نورمي كنرمزو هكا. الو قلنا لا بول اللي عندنا هنايا لا بول اوفير ار اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس ابارمون ار ان اي لا ديستونس دو عفوا اي اكس اللي عندنا هنايا سي ستريكتومون انفيريور ار. اشنو كتساوي هنا؟ كتساوي لنا واحد المجال اوفير كما كنشوفوا انه واحد المجال اوفير سي تري بيان. الوغ عندنا لوفير هو عندنا ناقص ار x كينتمي ناقص r سي تري بيان اي ناقص r اي بلس r اي بلس r سي تري بيان. بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا باش نفهمو مزيان. الوغ اشنو هذا؟ كنقولوا له انه لواحد لابول اي اوفير سي تري بيان. فوقاش كتكون عندنا واحد لابول فيرمي. الا تحققت هاد لو كونديسيون هادي كنقولوا انها بول فيرمي وكنرمزوا لها بي دو بريم صافي. لا بول دو بريم كيما كنديروها لا سونتر اي ار لو غايون. الوغ اكس ابارتونون ا ار لا ديستونس دو ا اي اكس اي انفيريور او ايغال هادي انفيريور ستريكتومون انفيريور هادي انفيريور او ايغال ا ار. فوقاش كنقولها فيرمي حيت كتكون او ايغال. الا كانت ستريكتومون انفيريور ا ار كنقولوا انها اوفير. هادشي غنحتاجوه بزاف في التمارين لو تي دي. الوغ عندنا لا بول فيرمي دو سونتر ا كما كتشوفوا لو غايون ار. الوغ هنايا بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا لا بول فيرمي سي سامبل غادي يكون المجال اي فيرمي سي تري بيان. الوغ عندنا اكس ابارون ار ان عندنا دي دو اي دي دو ا عندنا هنا اي اكس
هنايا انفيريور ايكال، حيت كتكون او ايكال كيكون المجال ضمن هذا، كيكون داخل المجال، فهمتي؟ اكزومبل بحال قال لك عندك اكس، عفوا اكس اكبر او يساوي، يعني انها ما بين، عندك اكس محصوره ما بين واحد اكبر او يساوي جوج، يعني ان اكس كتنتمي لواحد المجال فيرمي واحد وجوج، صافي. اما الا كان قاطعا بحال هكا، يعني انها كيكون اوفير. سي تري بيان باش انكم تضبطوا المسائل مزيان ديالكم. الوغ عندنا هنا اكبر او يساوي ار، يعني انه المجال غادي يكون المجال غادي يكون فيرمي. سي تري بيان ايكال، كمل فيرمي، عندك ا موان ار اي ا بلس ار. سي تري بيان فيرمي. الوغ دابا نشوفوا سفير. الوغ عندنا لا سفير، عندنا كنرمزو هنايا باس، عندنا ا اي ار لا سونتر اي لو رايون ايكال، عندنا هاد المجموعه الى تحققت كنقولوا انها سفير، صافي. الوغ الا كان اكس ينتمي الى ار ابارتمون ا ار، لا ديستونس دو ا اكس ايكال، هنا ايكال سيكتون ايكال ا ار، يعني ان لا سفير دو سونتر دو لا سونتر ار اي لو رايون ار، يعني بحال اكزومبل باش كنرمزو سفير هنايا ا ار. Si simple H, alors x appartenant à R N, valeur de D ديال A et X هنا إيكال R، صافي إيكال R. هنا مكنديروش أقواس لأنه إيكال، كنديرو غير عندك هنا كنديرو هاد التويشيات بحال هكا A موان R إي A بلس R لأنها كتساويها، alors كنديرو بحال هكا لي زاكولات ديالنا، صافي. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي عندنا هنايا، نديرو واحد بوتيت اكزيرسيس يكون على هادشي باش نفهمو لا صراحه هادشي فوقاش كنخدموه وفوقاش ما كنخدموش. نديرو واحد الاكزيرسيس باش تفهمو مزيان هاد 3 كونديسيون اللي عندنا هنايا. بالنسبه لهاد الاكزيرسيس هذا، نشوفوا واحد الاكزيرسيس كيقول لك ريبريزونتي دون ار او كاري لا بول اوفير، عطيك عندنا بول اوفير. سي تري بيان، يعني نديرو لو كونديسيون دو اوفير سوي بون. غادي نمثلو دون ار او كاري، لا بول اوفير، يعني ار او كاري يعني دي دو ا غادي نكتبوها على شكل ار او كاري، على شكل اكس ايكغيك او كاري، ما عطيناش ار اس 3 باش نديرو اكس ايكغيك زد، صافي. هادي راه مهمه ار او كاري باش تفهموها مزيان. الوغ كما العاده غنحطو لو كونديسيون ديال الاولى ديال لا بول اوفير، عندنا بول اوفير نكتبو بي ديال دي دو ان كيما مكتوب هنايا ديال 0 اي ان. سي تري بيان ايكال، هادو خاصهم يتحفظوا. ايكال هنا عندنا دو ار او كاري، تما كنا دايرين اكس ابارتمون ا، يعني هنايا عندنا جوج فاريابل، يعني عندنا ار او كاري، يعني عندنا اكس اي ايكغيك. سي تري بيان. الوغ ابارتمون ا ار او كاري. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ لا ديستونس اللي عندنا هو دي دو ان. دي دو ان ركز معايا، دي دو ان اللي عطينا دي دو ان، ماشي دي دو جوج ولا دي دو انفيني، راه ما امبوسيبل. هذيك دي دو ان هنايا خاص تخدمها هنايا. الوغ على اكس ايكغيك، دو فاريابل اللي عندنا اللي غادي ندرسوهم. الوغ سي انفيريور، هنا نمشيو انفيريور ا، ستريكتومون انفيريور ا 1 1 وهو لا لو غايون، ها هي لو غايون 1. سي تري بيان. الوغ ايكال هنا لا سونتر صفر عليها ما كتبنا بلا ما نكتبو لأنها لا سونتر صفر. الوغ سي بيان. الوغ غنكملو لو كونديسيون ديالنا، يعني ان اكس باردون هادي ا ار او كاري، يعني ان لا ديستونس دي ان. علاش قلنا؟ حيت كتكون دي ان اش كيكون لا سوم ديال دو فاريابل، يعني لا سوم ديال دو فاريابل يعني لو فالو ابسولي دو اكس بلس لو فالو ابسولي دو ايكغيك، ياك درناها. سي بيان. اللي ما فهمش هادي يمشي يراجع فيديوهات الاخرين، لان قلنا ان دي دو ان يعني بحال اكزومبل لا نورمي ديال ان، حيت كيكون ان اش كتكون كتساوي؟ كتكون كتساوي لا سوم من ان حتى ل ان ديال اش؟ ديال اكس دو اي، ياك حيت دو اي ايكال هنايا اي ايكال، ياك لو فالو ابسولي. عندنا لا سوم، عندنا هنا دو فاريابل، يعني لا سوم ديالهم يعني ديال اكس بوحدو بلس ديال ايكغيك بوحدو. داكشي علاش كتبنا هاد الكتابه هادي. سي تري بيان. الوغ هذا حتى هو انفيريور ا. سي بيان. دابا حنا بهاد لو كونديسيون خاصنا نمثلو الشكل ديالنا، يعني سي الا بغينا نحيدو لو فالو ابسولي خاصو يكونوا اكس و ايكغيك موجب، صافي.
الا بغينا نحيدو هاد لو فالور ابسولي خاصو يكون اكس و ايكغيك موجب. سي نكتبوها هنايا باش تفهمو، سي اكس موجب و ايكغيك موجب، يعني نقدروا نكتبوا هاد الكتابه هادي على شكل عادي ما يتغير حتى حاجه، اكس بلس ايكغيك، لان عندنا هادي موجب وهادي موجب، يعني سي تري بيان. الوغ سي نزيدو جميع لوكال اللي عندنا باش نقدروا نرسموا الشكل ديالنا. سي اكس نديرو حنا ايكغيك سالب، صافي عندنا اكس موجب هنايا، نديرو هكا اكبر قطعه هكا زيرو باش اننا سي اكس موجب ياك، اكس موجب اي ايكغيك سالب، صافي عندك اكس موجب و ايكغيك سالب، يعني اشنو خاصها تكون هنايا؟ الا كانت ايكغيك سالب بغينا نحيدو فالو ابسولي، يعني ايكغيك سالب خاصنا نضربوه في الموا باش يولي موجب، صافي باش نحيدو لو فالو ابسولي عندنا اكس موجب راه موجب موان ايكغيك باش يرجع موجب، صافي. سي نكتبو عاوتاني هنايا سي لا كونديسيون ديالنا الاخرى اش بقات لنا ايكغيك، عندنا اكس سالب، سي اكس سالب و ايكغيك موجب، صافي، فإن خاص إكس كيما العادة نزربيو موان إكس إي بلس إيكغيك انفيريور أ، صافي. وعندنا سي نفس العادة، عندنا هنايا إكس سالب و إيكغيك سالب، يعني هنا هادو راه كنديرو هنايا، يعني إكس سالب و إيكغيك سالب جوجهم سالب، يعني خاصهم ديرولهم موان موان باش يعطيونا موجب موان موان باش تحققنا هاد لو كونديسيون ديال لو فالور ابسولي، يعني ان لو فالور الا بغينا نحيدو لو فالور ابسولي ديال هذا خاصو يكون الوسط موجب، صافي. يعني بهذا الشكل هذا غنحاولوا ان هنا ايكغيك غنحاولوا اننا نرسموا الشكل ديالنا. الوغ غنرسموا واحد الرابور هنايا كيما هذا. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ الا عوضنا اكس بزيرو زيرو، يعني ايكغيك اكبر او يساوي واحد، يعني ايكغيك عندنا هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك، يعني ان ايكغيك فين كاين؟ ايكغيك كبر منه واحد، يعني نقولو اكزاكتومون هذا هو واحد، يعني ايكغيك كاين هنا، صافي سي بيان. الوغ فهاد الثاني هذا نعوضو عاوتاني اكس بالزيرو، نشوف شحال غادي يعطينا ايكغيك شحال كيساوي لنا هنايا؟ ايكغيك شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا ناقص واحد، يعني ايكغيك ناقص واحد اكزومبل، يعني ايكغيك كاين، سي تري بيان. الوغ غنجيو لهنايا نعوضو نشوفو عاوتاني اكس الا عوضنا بالزيرو زيرو، يعني ان اكس كبر منو ناقص واحد، يعني اكس كبر منو ناقص واحد هنايا، سي بيان. وعاوتاني الاخرى نشوفو اكس الا عوضنا بالزيرو الزيرو، يعني اكبر من ناقص واحد درناها، خاصنا هنايا يعني نعوضو هنايا الا عوضنا ايكغيك بالصفر، يعني اكس يعني واحد كبر منو من واحد، يعني ان واحد كبر من هذا من اكس، يعني انه غادي يجي هنايا واحد هكاك، يعني على شكل معين كما كنشوفو. احنا درنا التمثيل ديالنا هنايا، التمثيل نديرو بحال هكا، ها هو هذا التمثيل ديالنا، سي تري بيان. التمثيل ديال هاد التمرين سي تري بيان. دابا نشوفو التمثيل ديال اكزومبل الجوج اشنو غادي نديرو فيه. اكزومبل الجوج نشوفو الاكزومبل الاول سي سامبل. دابا مزيان، دابا نشوفو الاكزومبل الجوج، يعني اشنو عندنا هنايا؟ يعني عندنا بي كيما العاده، بي عندنا لابول بي دو ديال زيرو ان، اشنو عطينا انها اوفيغ، يعني كتكتب على شكل ايكال كيما العاده. هادشي راه عندنا اكس ايكغيك ابارتونون ا ار او كاري. اشنو قلنا؟ ان لا نورمي ديال واحد اكس حيت كيكون جوج دي دو جوج، اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا صوم ديال اي ايكال ان حيت اي من ا ل ان، الجذر ياك الا بقيتو عاقلين، الجذر ديال عفوا لا ماشي هكا، الجذر ديال لا صوم ماشي لا صوم ديال هكا، الجذر نتاع لا صوم ديال اي ايكال ان على اي ايكال ان ديال اشنو عندنا هنا؟ اكس او كاري، اكس هي اكس دو اي او كاري، باش
باش نشوفو هي هكا كتكتب الكتابه ديال هكا، ولكن حنا عندنا دو فاريابل يعني اكس بلس ايكغيك اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري ولا الصفر. سي تري بيان، يعني تكتب على هذا الشكل هذا، يعني تكتب على شكل دي دو ديال اكس اي ايكغيك كما درنا هنايا عبارة من ان، يعني ان هنا نمحيو هذا باش نعرفو شنو نكتبو، يعني ان عندنا اكس ايكغيك نكتبو هكا اكس ايكغيك، خليها تكتب حتى الكتابه هكا بحال هكا باطون على ديستونس هكا لو بول دي دو على 0 حتى هاد الكتابه هادي صحيحه، بلاصه تكتب هاد البارتي كتكتب هاد الكتابه راه صحيحه. تكافئ عندنا هنايا ايكيفالونس، يعني هادي الا درنا لها الجذر وكذا تعطينا اكس، تعطينا هنايا بلاصه هاد لا ديستونس هادي نديرو القيمه ديالها هو شحال، هو الجذر ديال اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري، راه قلناها كيفاش كنجبدوها بديك لاصوم. صافي عندنا لاصوم يعني اكس او عندنا دو فاريابل ار او كاري. الوغ يعني ان هادي تكتب لنا الا ضربنا هذا في او كاري وهذا في او كاري شحال غادي يعطينا اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري، لان هذا موجب نقدروا نضربوه في او كاري اكبر من. سي تري بيان. اشنو كتفكركم هذا؟ فاش كتفكركم في الديسك، يعني كما عرفتوا الا عرفتوا ان اكس بلس ايكغيك او كاري ايكال كيتكتب على شكل ديسك. صافي كيتكتب على شكل ديسك نكتبوها هنايا السونتر ديالو او او صافي هنايا نكتبو هنايا ديسك، باش ديسك كيتكتب على شكل سونتر او لان عندنا هو لو غايون او هو السونتر ديالو. صافي يعني ان لا كتبوها هنايا، يعني ان لا بول بي دو ديال 0 اي 1 انه ايكال واحد ديستونس واحد ديسك عفوا واحد ديسك دو سونتر او اي لو غايون 1، يعني كما شفنا هنايا كما درنا لهذا لا ديسك ديالنا او اي 1، يعني نقدروا نرسموه بشي سامبل، نقدروا نرسموه يعني ان عندنا او هذا هو او المركز صفر وهنايا يعني نقدروا نديرو الا درنا هنايا هنا وهنايا نقدر على شكل دائره هكا، مرسمتهاش مزيان ولكن سي بيان. المهم على شكل دائره. بالنسبه لهادو تقراو في لانتيغرال، الا بقيتو في لانتيغرال باش كتعرفوا واش دائره مربع معين والمسائل ديالو، هذا غتعطينا على شكل واحد ديسك. صافي على شكل واحد ديسك. الوغ نشوفوا البارتي التاليه كونديسيون اخير سي سامبل. المهم بحال هاد التمارين عندك كاين هاد لو كونديسيون هادو صافي، لان عندك دي 1 دي 2 دي 2 الفا شي سامبل، هادو هما الثلاثه اللي كاينين، مكاين شي حاجه اخرى ما عندك فين غادي يخرج لك البروف. الا بغا يعاود غير بحال هاد ليكزومبل هذا اللي درت لك دابا هو اللي يقدر يعاودو. صافي نشوفوا دابا الاكزومبل الثالث اشنو كاين. بالنسبه للبارتي التاليه عندنا لابول اللي عندنا في لانفيني دو لانفيني ديال 0 اي اشنو قلنا ان نورمي ديال كاين اللي كيرمز لها لانفيني، كاين كيرمز لها ماكس ولا سوب بحال صحيحه، نبدلو حنا نقولوا لنا سوب ديال لو فالور ابسولي دو اكس اي حيث اي محصور ما بين ان و ان. سي تري بيان. صافي الوغ نديرو نفس العلاقه هنايا باش نفهمو مزيان، نفس التويشيه اللي كنا كنديرو في الاول. الوغ يعني ان هنايا اكس و ايكغيك لان عندنا دو فاريابل ار او كاري، عندنا لا ديستونس اللي عندنا هو لانفيني هنايا ديال 0 اي 1 انفيريور ا 1. سي تري بيان واس ديالنا. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو غنديرو؟ غنبدلو هذا كما العاده غنبدلوه بالقيمه ديالو، هاد لا ديستونس ديال لانفيني اشنو هو القيمه ديالو؟ هو سوب ولا لو ماكس بحال السوب ديال عندنا حنا دابا دو فاريابل، لان عندنا ار او كاري يعني عندنا لو فالور ابسولي دو اكس اي لو فالور ابسولي دو ايكغيك. الوغ سي تري بيان. الوغ دابا غنشوفو كيفاش اننا نجبدو، نديرو واحد الرابيل بعدا، نكتبو هنا رابيل باش تفهمو مزيان هاد التويشيه هادي. رابيل هاد الرابيل هذا ضروري، يعني الا كانت عندنا اكزومبل ا ايكال واحد اي جوج اي ثلاثة واحد الانصومبل ياك متفقين معاك، وعندنا بي باش ما نتخربقوش نسميو شي حاجه مكايناش هنا، 0 و ا صفر و ا صفر و ا
صافي السونتر مع هذا صافي. يعني ان الا كان فان ا في بي شحال كيساوي ا في بي، شحال كيساوي واحد المجموعه كتكون من واحد في زيرو، ياك واحد زيرو سي تخي بيان. اي واحد ا، اي واحد ا، اي جوج زيرو، جوج زيرو اكسيتيرا، جوج ا، جوج ا، متفقين معايا؟ تلاتة زيرو، تلاتة زيرو، وتلاتة ا، وتلاتة صافي. إلا كانت مجموعة في مجموعة كتعطينا مجموعة بحال هكا الكتابة هادي صافي. الوغ دابا نخدمو هادشي بالنسبة للسوب، نحيو هادشي باش الوغ عندنا السوب اشنو عندنا هاد القيمة هادي خاصنا نديرو لها واحد الشكل ديالها. يعني خاصنا نخرجو سوب ديال اكس اي اي سي تري بيان اكبر من كبير عليه واحد. سوب ولا الماكس راه نفس الحاجة تكتب. يعني هنا يعني ان لو فالور ابسولي دو اكس كبر من واحد، متفقين معايا؟ هادي باينة. لو فالور اكريك كبر من واحد، كاينة ولا مكايناش؟ الا كان السوب ديال اكس ولا كبير على واحد، السوب ديالهم كاع السوب هو اكبر ماجوري في هذاك صافي، اصغر ماجوري في هاد اكس و ايكغيك. يعني انه كبر من واحد، يعني ان لو فالور ابسولي دو اكس كبر من واحد، لو فالور ابسولي دو ايكغيك كبر من واحد. هادي راه ساهله باينه كاع بلا ما نفهموها، راه قريناها. الوغ عندنا اكس لو فالور قيمه، لو فالور ابسولي بغينا نحيدو، يعني انه محصور ما بين واحد وناقص واحد، و إيكغيك حتى هو محصور ما بين واحد وناقص واحد صافي. حيت كنبغيو نحيدو الفالور ابسولي كنديرو هاد اللعيبه هادي، راه كلشي عارفها. الوغ هادو يعني انه كيتكون من جوج مجالات. هاد المجال هذا كيتكون من هاد اكس هذا كينتمي لجوج مجالات، يعني موان لانفيني ان فوا نديرو ديك التوشيه اللي درنا اللي قلت لكم رابيل فوا كونديسيون خويا حتى هي موان لانفيني ان، موان لانفيني ان على ان صافي. يعني كتساوي لنا موان لانفيني ان او كار صافي. يعني الا بغينا نديرو هدف هذا ياك، غتعطينا واحد المجموعه ديال الهدف هذا نرسموها هنايا باش نعرفوا واش كنديرو. عندنا هدف هذا يعني ناقص واحد، عندك اكس هذا اكس وهذا ايكغيك نسميوه ايكغيك صافي. عندك هذا هو ايكغيك وهذا هو اكس. عندك في اكس حيت كيكون ناقص واحد، ناقص واحد هنا. عندك هنا حيت كيكون اكس ناقص واحد، ها هو لا هنا واحد، هنا واحد نسميو هنا واحد، هنا ناقص واحد، هنا ناقص واحد. متفقين معايا؟ حيت كيكون اكس ناقص واحد يعني ناقص واحد في ناقص واحد في إيكغيك ناقص واحد، يعني غادي يكون هنا طق ها هي النقطة البروميير نقطة نسميوها دي ديال ناقص واحد في ناقص واحد صافي. ها المجال الأول. نشوفو المجال الأول ناقص واحد، مازال ناقص واحد مع إيكغيك واحد، يعني غادي يكون هنايا، يعني غادي يكون هنايا نسميوه دي ديال ناقص واحد واحد صافي. غادي نشوفو دابا عندنا دابا دو بوين حددناهم صافي. نزيدو بوين الاخرى عندنا حيت كتكون اكس واحد و فوا ناقص واحد، واحد فوا ناقص واحد، يعني غادي يكون هنايا دي ديال واحد ناقص واحد صافي. وغادي نمشيو عاوتاني لهنايا تعطينا عاوتاني هي واحد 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 واحد، يعني غادي يتلاقاو في هاد البوين هادي نسميوها دي ديال واحد واحد. يعني الا درنا لهم الا درنا لصقنا بيناتهم يعني غادي يعطينا على شكل مربع، عفوا على هاد الخطوط هذا راه المهم على شكل مربع كما كنشوفوا هكا. نديرو هكا ها سي بيان على شكل مربع. ها حنا رسمنا، حنا درنا التمثيل ديال هاد السوب ديال السوب ديال لو فالور ابسولي دو اكس اي لو فالور ابسولي دو ايكغيك. نتمنى حظ موفق في الدراسه ديالكم، سالينا بالنسبه لهاد الاكزرسيس هذا. نتمنى انكم تفهموا مزيان. اللي ما فهم شي حاجه يحطها لنا في الكومونتير، وبالنسبه للتيت ديال صيفطوا لنا في الباج فيسبوك باش اننا نخدموهم بالنسبه للطوبولوجي دو ار ان. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.